صحيتو كان حبيتو. اليوم باش نوريكم طريقة الكبسة على طريقتي، افهموا على طريقتي. واحدة ما تجيني في التعليقات تقول لي هكا ولا هكا، حدك حدة السفة المفور. انت هذا وش تعرف؟ هذا الرز بسمتي ولا ضحكتي ولا بكيتي، هذا تلقوه في المحلات. الحبة تاعها طويلة مش روز عادي، من بعد كي تلكز لك تجي تقولي لي عليك. مهم عندنا طماطم حكة، عندنا الروز، عندنا الثوم راس قشر الثوم وقطعته، عندنا البصل، عندنا الزيت، عندنا الطماطم، الزقرون، فلفل، وعندنا les épices. ها هو les épices، عندنا الكركم، الفلفل اكحل، عندنا الفلفل احمر حلو، راس الحانوت، فلفل احمر حار، وزوج حبات جامبو والرند، وعندنا نص دجاجه. وانت عندك نص دجاجه، عندك شوي شحمه مقلصه في الفريق وديريها. الروز لازم تغسليه 3 مرات، تغسليه 3 مرات وتو تغمريه بالماء. ها شوفوا كيما تو كيما راكم تشوف، تغمريه بالماء وتخليه على جنب. ها اغمريه هكا، لازم الماء يعود طالع لفوق والروز تحت. افهمي مسقع، عارفكم فهمكم ثقيل هذا قاع شي نصر ونعاود، لازم تعرفوا. اغمريه بالماء وجيبي البرمة تاعك ولا كيكوط ولا قدرة ولا حكة طماطم، هم تطيب ونعزقوا نهبط ناكلوه. ديري الزيت، ديري الزيت، ها صبي صبي عن سعدك وايامك وعن مكتوبك لاجرب، كل مكتوب نجرب. ديري البصل، انا درت تاع الرجعة البصل، وانت عندك تاع الحب ديري، انا جابوا لي تاع الرجعة درت تاع الرجعة. قطعي رقيق ولا خشي، قال لي مسقم، قال لي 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 وغني، كان عندك غنية غنيها تك تك، هاني زربت، قال لي قال لي قال لي تك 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 حتى البصل الكل يتكرمل. وديري الثوم، زيدي تك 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 تك، خلطي مع بعضها، قال لي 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 قال لي. وديري les épices الرند وهاك الحوايج، ديريهم اللي قلنا عليهم بليكا. ونسيتوني في الملح، تنساكم الموت ان شاء الله. تالي كتجي مسوسة طينة لا من ياكلها، والجنب هذيك تجي سوا سوا. خلطي تك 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 تك، اقلي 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 عداك اللي باغي داك ان شاء الله. اقلي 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 هكا. كنديروا الطماطم المقطعة، الطماطم قد ما تنشفيها تخرج الماء، مش عارفه عندي والده. خرجي هكاك تك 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 هكاك تك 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 تك، خلطي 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 هكاك حتى تقلي. وديري القرون فلفل، قرون فلفل تاع العربية، شركيهم وصدريهم، تقول مش ديرهم منقوع وانت لا. ونديروا الطماطم الحكة، لازم ما تخلي حتى شيء في الصحن، راهي غالية والناس ما عادش طايقة ربي، ما عادش لاحقة. احفري وخرطي هكاك هكاك، خلطي خلطي هكاك تك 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 تك، قلي مع بعضها ما كل، لازم الزيت يخرج. ديري الدجاجة، كان عندك شحمة ديريها كما قلنا، كان عندك dinde ديريه، كان عندك لحم احمر ديريه، كل واحد وظروفه، كل واحد كل لازم ناكل الكبسة اللي عنده اللي ما عندش. خلطي خلطي هكاك تك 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 هكا، خلي يقلي طف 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 هكاك، خليها تقلي. بعدك نديروا لها الماء، صبي الماء، صبي ماء عاتر، لا دافي لا والو، متوسط، صبي هكاك وخلطي. لازمك الطماطم الحكة تتفتح مع الماء وتعطي اللون هكاك. غطيه وخليها تطبخ بغرضها لما نشاغبك هكاك، خلوها تطبخ. بعدك نجيب الرز تاعنا صفيناه، قطرة ما لا، هاني قدمت لكم كاميرا باش تتأكدوا، قطرة ما لازم نشف، لازم البرمة مزت تغلي. هاي طبخت البرمة، هزت الطبخة، نشوف الدجاج طاب ولا لا، نلقاه طاب، نحيه وندي نحمره هكاك. هزي هكا، قلت لكم خاطر تاع بوراك هذه ناس استعملتها الدنيا الكل، تبدوش تعكوا وتبدو تعلقوا هكاك. هزت بها الدجاج وديري تو الدجاج حطيه باش نحطه يتحمر، وتو هاو الروز نشفنا على التمام. بعد ديريه، لازم الروز يعود المرقة فوق الروز، لما يعودش الروز أكثر من المرقة، لا لازم المرقة أكثر من الروز، مش الروز يلقى باش يشرب ما يحرق لك شي. لازم هكاك صبية هاك الروز بكل نادرة كيلو، وانت قد القزرنة تاعك عندك 10 أفراد ولا لخ، كل وخيل عندها قزرنة تدير 2 كيلو، وانا عندي كما هكا عائلة درت كيلو، وزاني الحق وبصحة والهناء. هكاك خلطيه هكاك، لازم الروز يتحل الكل هكاك، لازم الروز يتحل وغطي عنه. وتو باش نحمر الدجاج، الدجاج لازم نحمروه ما نحطوهش هكاك هكاك، لازم تحمريه في الجوايه الكل، خلطيه. وها الروز الكبسة تاعنا شربت ما شاء الله ما شاء الله. شوف شوف، اخبطي الصينية واخبطي هكا، تغششي صار راني في الكوزينة، صار راني نطيب. طلعي مطاوحك وبعد وجهك على التليفون، وبعد وجهك على البرمة، لا تجيك برمة لوجهك طايرة، بعد تروحي يروح وجهك ضحية. بعدي هكاك هكاك، 1 2 3، مش كان السوارة يديروها، حتى احنا نديروها السوافة يديروها هذه. هيا 1 2 3 طق اخذ، وعندك تخبطي الفوق راهي البرمة حامية، ايدك تروح تعشي قاعدة هكاك ايدك طايبة. هكاك هاني طر حبه لا قاعدة تبرم. حطي الدجاج اللي حمرتيه، وكان عندك دبشه ديريها، انا ما عنديش واللوز هاك الحوايج نقولكم راهي زايدة ناقصه غير ما ديروهاش. هكاك هيا بصحتكم. واللي حابة تخدم معاها سلطة، السعوديين يديروا سلطة خيار والاخر ديريها، وانا درتها هكا جاتني روعه وما شاء الله. وتابعوني في قناتي على التيك توك، وتابعوني في قناتي على اليوتيوب. انا داير قناة في اليوتيوب واني حاطها في التيك توك. على خير، goodbye، صحة فطوركم.